أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. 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 قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر. قال إنه يقول قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر. قال إنه يقول إنها بقرة لا ف- فارض فارض ولا بكر. إنها بقرة لا فارغ ولا بكر. إنها بقرة لا فضيل ولا بكر. بقرة لا فارغ ولا بكر. فارغ ولا بكر. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارغ ولا بكر. قال إنه يقول إنها بقرة لا فر- فارغ ولا بكر. قال إنه يقول إنها قال إنه يقول إنها قال إنه يقول إنها بقرة إنها بقرة لا فارغ ولا بكر. إن إنها بقرة لا فارغ ولا بكر. عوان بين ذلك أذان بين ذلك. فافعلوا ما تؤمرون. فافعلوا ما تؤمرون. فافعلوا ما تؤمرون. فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قالوا قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء إنها بقرة صفراء إنها بقرة صفراء إنه يقول إنها بقرة صفراء صفراء آخر में हमजा साकिना صفراء فاقع لونها تسر الناظرين فاقع فاقع لونها فاقع لونها تسر النظير نظير نظير تسر تسر الناظرين تسر الناظرين فاقع لونها تسر الناظرين فاقع لونها تسر الناظرين अब दोबारा शुरू से पढ़ते हैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارغ ولا بكر قال إنه يقول إنها بقرة لا فارغ ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين فاقع لونها تسر الناظرين एक आयत और पढ़ लेते हैं
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة شابه علينا إن البقرة تشابه تشابه تشا تشابه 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 إن تش البقرة شابه علينا إن البقرة إن البقرة تشابه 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 علينا. إن البقرة شابه علينا إن البقرة تشابه علينا. تشابه علينا تشابه علينا. وإنا إن شاء الله لمهتدون وإنا إن شاء الله لمهتدون. وإنا إن شاء الله لمهتدون وإنا إن شاء الله لمهتدون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة شابه علينا إن البقرة تشابه علينا. وإنا إن شاء الله لمهتدون وإنا إن شاء الله لمهتدون.